بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب الصف الأول الثانوي، الحصة الثانية من حصة المراجعة إن شاء الله الترم الثاني. حصتنا النهاردة هتكون مجموعة من الأسئلة من أسئلة الامتحانات. يعني نبدأ أسئلة الامتحان وإحنا عارفين الامتحان بيقسم. أول سؤال هو سؤال الوثيقة، بيكون عندي وثيقتين، كل وثيقة عليها 4 جمل، كل جملة تحتها 4 اختيارات، بختار الاختيار الصحيح حسب الوثيقة أو الدوكيومنت. فهنحل مجموعة من الوثائق مرتبطة بالوحدة الأولى، يعني بالثلاث دروس اللي في الأول. بعد أسئلة الوثيقة هنمر سريعا برضو على مجموعة من أسئلة المواقف، ثم أيضا أسئلة الجرامير في شكل اختيارات برضو، ثم برضو إيميل أو اتنين كتطبيق وموضوعات الترم الأول سريعا كده. فأولا هنبدأ بسؤال الوثيقة. بيجي لي وثيقتين في الامتحان، فهنحل وثائق مرتبطة بالدرس الأول ثم وثائق مرتبطة بالدرس الثاني والثالث. في الدرس الأول مثلا عندي وثيقتين. الوثيقة الأولى: Comment est ton lycée؟ كيف تكون مدرستك؟ lycée 15 ans 15 سنة. lycée مدرسة اسمها فولتير. dans mon lycée في مدرستي il y a une salle de gym، يوجد صالة جيم ألعاب، et une grande cour وفناء كبير. les classes ont beaucoup de place، يعني الفصول فيها كثير من الأماكن. أنطوان 16 16 سنة. ليسي مدرسة اسمها بول فالوري. مون ليسي جران مدرسة كبيرة، اي بروبر نظيفة. اليا ان سيلف اي ان بيسين، فيها سيلف مطعم وبيسين حمام السباحة. النيابات دو جيم ناز وما فيهاش صالة ألعاب. أليس 15 15 سنة اي دومي ونص. ليسي مدرسة اسمها إرني 4 الرابع. Dans mon lycée في مدرستي chaque élève est équipé، كل تلميذ مجهز d'un ordinateur بكمبيوتر بورتابل محمول، اللي هو اللابتوب يعني مثلا. les profs المدرسين sont sympas بيكونوا ظراف، et les élèves sont gentils والتلاميذ بتكون gentils يعني لطاف وظراف. 4 جمل أسئلة على الوثيقة دي. السؤال الأول: أنطوان وبيخيرني 14 14 سنة، 16 16، 15 13. لو بصينا على أنطوان جنبيها 16 سنة و16 يعني 16، إذا أختار 16. تمام، وأظلل على 6. لليسي مدرسة اللي هي بول فيري، سي ليسي مدرسة بول فيري. هي مدرسة مين من الشخصيات دي؟ أنطوان ولا لوسي ولا أنطوان إليسي ولا أليس؟ لو بصينا على المدرسة دي هي مدرسة مين؟ أنطوان، يبقى أنطوان. دول ليسي داليس في مدرسة أليس. شاك إليف كل تلميذ معه إيه حسب الوثيقة اللي قدامي كده؟ مع إيه كل تلميذ؟ مع أورديناتور كمبيوتر. Le lycée d'Antoine مدرسة أنطوان إيه المدرسة بتاعت أنطوان؟ الجران ولا بيتي ولا إيديال ولا سوبر؟ حسب الوثيقة أنطوان وهو بيتكلم عن مدرسته قال مون ليسي إيه الجران مدرستي كبيرة، أختار الجران. دي بالنسبة لوثيقة مرتبطة أيضا بالدرس الأول. وثيقة تانية مرتبطة بالدرس الأول دي برضو: الصالي جو مابيل فرانسوا أرنو، أنا اسمي فرانسوا أرنو، جي 15 عندي 16 سنة، et je vous présente mon lycée وبقدم لكم مدرستي. il s'appelle تيرغو، اسمها تيرغو، elle est beau جميلة، et grand كبيرة. voici la cour de récréation وفناء الفسحة. elle est petite صغير، mais il y a un terrain de sport في ملعب رياضي et très grand كبير. pour faire du foot لممارسة كرة القدم. et ici وهنا c'est le CDI المكتبة المركزية. dans le CDI il y a 20 ordinateurs، في 20 ordinateur. maintenant الآن nous allons à ma classe هنذهب لفصلي. dans ma classe il y a 40 chaises، في 40 شيز مقعد أو كرسي. un tennis سبورة ذكية. un squelette هيكل عظمي. et une carte de France وخريطة لفرنسا. et voici Louis mon copain de classe زميل فصل. il est intelligent et sympa ظريف وذكي.
أسئلة برضه على الوثيقة. Dans ce document فرانسوا présente. فرانسوا بيقدم إيه في الوثيقة دي؟ زي ما قال في السطر الأول قال جو فو بريزونت بقدم لكم مون ليسي. إذا فرانسوا يقدم سون ليسي يعني مدرسته سون ليسي. Dans le lycée de François يوجد إيه في مدرسة فرانسوا من الأشياء دي؟ هل دو كور كلام هو بيتكلم الموجود دو كور ولا موجود إن كور فناء واحد بس؟ مش ينفع دو كور. طب إن بيتيت كور فناء صغير ولا إن جيمناز صالة ألعاب ولا إن كانتين؟ لم نذكر جيمناز ولم نذكر كانتين ولكن قلنا إيه؟ إن بيتيت كور دان لا كور إلي بيتيت صغير إن بيتيت كور. فرانسوا بو ايتيليزي من الممكن أن يستخدم الأورديناتور فين؟ تكلمنا عن الأورديناتور فين لو بصينا في الوثيقة في السطر الثالث الأورديناتور موجود فين؟ دون لو سي دي إي في السي دي إي يبقى ممكن يستخدم الأورديناتور دون لو سي دي إي تمام. دون لا كلاس دو فرانسوا في فصل فرانسوا إن يبدو مفيش إيه من الأشياء دي. احنا قلنا في الفصل عدينا مجموعة من الأشياء. الفصل موجود فيه كران شيز في تي ان اي التاني موجود ونقول ان يابا. كاردو فرانس موجوده برضه كاردو فرانس. سكيلات موجود سكيلات. لكن ايضا ايه اللي من لم يذكر هنا؟ جلوب جلوب تريسر والجلوب تريسر اللي هي الكره الايه الارضيه لم نذكرها داخل الاجزاء او الاشياء اللي داخل الايه الفصل. دول وثيقتين يعني لخصنا فيهم اهم الاجزاء اللي داخل الدرس الايه الاول. ايضا هنحل وثيقتين برضو كده على الدرس التاني عشان يبقى مرينا بالمر على الوثائق الدروس مع بعض كده. وثيقتين